صباح الخير على حضراتكم مرة تانية. أهلا بيكم معانا تاني فقرة من فقراتنا النهاردة في يوم جديد، بتكون فقرة ثابتة ودايما بتميز معانا يوم الخميس، وهي فقرة العودة إلى الطبيعة اللي بنحاول نقدم لحضراتكم فيها بعض النصايح المهمة اللي أكيد إن شاء الله هيكون ليها تأثير كبير ومهم على حياتنا بشكل عام. فقرة عودة إلى الطبيعة بتنورنا وبتشرفنا فيها دكتورة أماني الشريف، وهي أستاذ المناعة بكلية صيدلة جامعة الأزهر، و بنتكلم معاها في محاور كتير جدا، وكل مرة بيكون معانا توبيك معين بيكون هو بطل الفقرة. وفي الأيام اللي فاتت اتكلمنا مع حضراتكم الأسبوع اللي فات عن برامج الديتوكس وقد إيه هي مهمة لتنقية الجسم من السموم، ووعدنا حضراتكم إن احنا ابتداء من الأسبوع ده هنبدأ معاكم نتكلم عن أهم النباتات والفواكه المذكورة بالقرآن الكريم، وأهم كمان الفواكه اللي ممكن نستفيد كتير منها، سواء الثمرة نفسها أو حتى القشرة بتاعتها. أكتر من سؤال هنحتاج إجاباته ونحتاج نتكلم فيه بالتفصيل من خلال وجود دكتورة أماني الشريف معانا النهاردة. والنهاردة بطل فقرتنا هو فاكهة الرمان. دكتور أماني صباح الخير. صباح الخير. أهلا وسهلا بحضرتك. أهلا بحضرتك. وفي البداية احنا بنستكمل سلسلة بدأناها مع حضرتك من الأسبوع اللي فات. تمام. ووعدنا كل مشاهدينا ان احنا نبدأ نتكلم عن بعض النباتات والفواكه المهمة. الرمان هو بطل الفقرة. تمام. مكونات الرمان يا دكتور. الأول خلينا نتكلم هو ليه الرمان. سبحان الله، ربنا يعني في كتابه المقروء في القرآن حب يخلينا نوجه نظرنا للكتاب المنظور اللي هو الكون، فخص بعض النباتات بالذكر. وفي النباتات اللي خاصة بالذكر في نباتات ذكرها أكتر من مرة أو بالتفصيل. هنلاقي الرمان لوحده كفاكهة اتذكر في القرآن 3 مرات. نعم. مرتين في سورة الأنعام ومرة في سورة الرحمن. ولما في سورة الرحمن ذكر الجميل بقى إن هو ذكر معطوف على الفاكهة، يعني اتقالت في الآية فيهما فاكهة ونخل ورمان، برغم إن الرمان فاكهة لكن اتعاطف على الفاكهة. فده كله كان عشان ربنا يلفت نظرنا، علشان نبدأ نتحرى وندور هو ليه الرمان ربنا يعني بيلفت نظرنا كده. نعم. ومش كده وبس، احنا لما بدأنا نبحث عن الرمان لقينا ان كل الأديان السماوية وكل حتى الأديان الأخرى انتبهت للرمان وادت له نوع من أنواع القدسية. نعم. الرمان بيتسمى من زمان فاكهة الجنة، لأن الرمان فعلا فيه كمية فوائد غير طبيعية. اوكي، الرمان هنلاقي مثلا هو كان منشأه في ايران. هنلاقي ان في ايران في طقس غريب جدا، ان في يوم الزواج لازم يحطوا للعروس العريس والعروسه رمان لازم ياكلوه. لما سالنا هو بيعملوا كده ليه، قالوا لنا علشان بركه ان يجيبوا اطفال بعدد بذر الرمان. بس طبعا ده مش حقيقي. لما دورنا بقى على الابحاث او بدات الابحاث فعلا عن الرمان، لقينا ان الرمان بيزيد القدره الجنسيه عند الرجل، وبيزيد هرمونات الانوثه، فبيزود البوسيبيل او احتماليه انها تبقى فيرتايل او خصبه، لانه بيزود الاستروجين عند الاناث. فسبحان الله من غير ما يكونوا هم عارفين المعلومات دي يعني الرمان كان موجود للسبب ده. نعم. سالتيني عن مكونات الرمان لو احنا اتكلمنا عن مكوناته يعني هنتغزل فيه. الرمان فيه فيتامين سي، فيه بوتاسيوم، فيه حمض الفوليك، فيه كالسيوم، فيه حديد، في انتي اوكسيدنت اعلى من اي نبات موجود على الارض. هو نمره 1 في كميه الانتي اوكسيدنتس فيه. في اوميجا 5 اللي هي مش موجوده في حاجات تانية خالص في البذر الرمان نفسه. في حاجات كتيرة قوي، يعني خلينا كده واحنا ماشيين كل ما نلاقي في ليه فايدة معينة هتلاقي ان هو بسبب مكون، ومعظم مكونات الرمان مش موجودة غير في الرمان. عشان كده ربنا يعني ركز لنا وقعد يشاور لنا عليه كتير عشان ناخد بالنا منه. نعم. كمان نسمع يا دكتور ان هو ممكن نستخدم الرمان كوقاية من بعض الامراض. تمام. زي ايه يا دكتور؟ يعني ممكن نركز على ايه، او اللي مريض بايه ممكن يستخدم الرمان بشكل كبير وبشكل مكثف فيقدر ان هو يحمي نفسه من الامراض؟ طيب خلينا نقول مثلا ان الرمان بيستخدم في الرمان اولا بيستخدم في الوقايه والعلاج من بعض انواع الاورام. نعم. زي اورام القولون، وزي اورام الثدي، وزي اورام البروستاتا. اوكي، الرمان بيستخدم
لعلاج امراض الذاكره اللي هو زي الزهايمر او ضعف الذاكره. والجميل بقى في الموضوع ده ان الرمان فيه ماده بتمنع تكوين البروتين المسؤول عن حدوث الزهايمر. لما جابوا الرمان وبداوا يحقنوه لبعض حيوانات التجارب عشان يحميه من الزهايمر، لقوا ده ما بيحصلش. ليه؟ لان الرمان علشان يحمينا من الزهايمر لازم ناكله، والبكتيريا الصالحة اللي جوه جسمنا بتحول مواد جوه الرمان لمواد تانية مضاد للأكسدة أقوى، وعندها القدرة الرهيبة إنها تخترق خلايا المخ، فتمنع البروتين اللي لما بيتكون نتيجة الاسترس أو نتيجة عوامل وراثية بيكون الزهايمر. مش كده وبس، إن الرمان دلوقتي بدأوا يستخدموه كعلاج اساسي للمرضى اللي بيعملوا العمليات الجراحيه الكبيره اللي بتاخد ساعات كتيره، زي امراض القلب المفتوح اللي هي بتاثر على الذاكره نتيجه فتره التخدير الطويله. فبقى اساسي ان لازم يتحط في الغذاء بتاعهم بعد العمليه علشان يرجع او يمنع لهم ان الذاكره بتاعتهم تضعف. الرمان بيستخدموه الرياضيين، وهنقول بيستخدموه ازاي في الغذاء بتاع الرياضيين، لان بيزود حاجه اسمها سريان الدم او البلاد فلو، فبيخلي الشعور الرياضي بالإرهاق يقل. الرمان بيمنع هشاشة العظام، وبيستخدم السيدات الحوامل برضو من الأغذية اللي هي يعني نحب ان احنا نبقى بعد كده نشير في حلقه مخصوصه عن ايه الاكل الصحي للسيدات الحوامل. الرمان بيزود البلاد فلو او سريان الدم للجنين، فبيحافظ على خلايا المخ بتاعه الجنين، بيزود نسبه ترسيب الكالسيوم في السكيلتون او العظم بتاع الجنين. مش عارفه اقول لك ايه ولا ايه. الرمان ليه خواص مضاده للبكتيريا والفطريات، فبيستخدم لعلاج امراض اللثه اللي ناتجه عن الالتهابات البكتيريه، وبيستخدم لعلاج الامراض الجهاز الهضمي. سبحان الله. يعني يعني هنفضل طول ما احنا بنتكلم على الرمان بيقلل نسبه الكوليسترول ونسبه الدهون الضاره في الجسم. نعم. فيعني الرمان فوائده كتيره جدا جدا، غير بقى فوائده للشعر وللجلد وهكذا بشكل عام. طيب نتكلم مع حضرتك بقى كمان عن طرق الاستخدام. ست البيت تعمله ازاي؟ يعني اكيد في طرق كتير، بعض الناس تحب عصير، بعض الناس تحب تاكله، بعض الناس تدخله في الترط وفي يعني استخدامات كتير جدا يا دكتور. ممكن نفكر الناس بايه النهارده نستخدمه ازاي؟ طيب هو الرمان كله على بعضيه كده لازم نستخدمه، مش هنرمي منها حاجه خالص. اوكي، نيجي نشوف مثلا البذر. المفروض البذره لما بضربها او بعصرها بيبقى جواها البذره الصغيره البيضه دي. معظمنا لما بيجي بيعصر الرمان بيعصره بحرص بحيث ان البذره دي ما تتكسرش. اوكي، ويصفيها ويرميها. البذره دي فيها فاتي اسيد او احماض دهنيه اللي هي اوميجا 5، اللي هي مش موجوده في حاجه تانية. فدي مهمه جدا ان احنا نستخدمها. اوكي، فاحنا لما نيجي نعصر الرمان لازم نعصره ونتاكد ان احنا عصرنا او طحنا البذره عشان ناخد الفايده بتاعه الرمان كله. اوكي، العصير الرمان ده بستخدمه في ايه؟ بستخدمه بشربه عادي. اوكي، ممكن استخدمه ماسك للبشره، وهنقول ليه. ممكن استخدمه ماسك للشعر. اوكي، لعده نواحي. بس انا عايزه اشير الى حاجه مهمه. لو انا عايزه استفيد من الرمان ما احطش عليه سكر. اوكي، لان في حاجه غلطه ممكن ناس كتير تكون بتقع فيها جدا. يعني في معلومه مهمه قوي عايزين نتكلم عليها، ان ليه الرمان بيستخدم لعلاج الاورام، وليه الرمان لو حطيت عليه سكر مش هينفع ان انا استخدم لعلاج الاورام او غيره. نعم. السكر لما بيدخل الجسم وبيمتص بمنتهى السهوله جدا في الدم، بيبدا يحفز الجسم انه يطلع انسولين. الانسولين ده مجرد ما طلع بره في الجسم بتبقى حاله طوارئ في الجسم كله. حاله طوارئ يعني معناها جهاز المناعه وقف. الانسولين لما بيطلع في الدم بيقول للخلايا امتصوا السكر ده، انا مش عايز السكر ده. السكر راح في الخلايا هتخزن السكر ازاي؟ بتضطر تحوله لدهون، فبتبقى جدار الخليه كلها دهون. جدار الخليه دهون يعني معناها الاكسجين مش هيقدر يدخل الخليه، فتبدا الخليه تمرض ويبدا يظهر الاورام. ان انا بقول ان الرمان بيعمل ايه؟ بيساعد على سريان الدم. فلما بيساعد على سريان الدم بيساعد على توصيل الاكسجين للخلايا. لو الخلايا دي السكر خلاها تكون الماده الدهنيه على الجدار بتاعها، الدم مش هيوصل الاكسجين للخليه، فالخليه مش هتقوم بوظيفتها. طب اسمحي لي يا دكتور اسال على ميه الورد كمان. بعض الناس بدل السكر تضيف شويه ميه ورد، ده
لا احنا مش هنضيف عليه غير مش الحاجات اللي هيضيفوا احنا حاجة. هنقولها. لكن مش هنضيف عليه لا ميه احنا مش عايزين يعني نتجه لاي حاجه مش طبيعيه. ميه الورد في الاخر هي كيميكالز بريحه الفليفر بتاعه الورد، لكن ما هياش حاجه طبيعيه. اوكي، فاحنا خلينا في الطبيعي زي ما احنا بنقول كده، باك تو نيتشر. فبنقول ان احنا مش هنحلي الرمان، احنا عايزين نتعود على الطعم الحلو للفاكهه العاديه. لو مره ورا الثانيه الام حاولت تحسس ولادها بتيست طعم الفاكهه الطبيعيه هيتعودوا عليه. هي مش اكتر من اسبوع الانسان بيقدر يتخلص من شعور الملح او شعور السكر اللي هو متعود عليه. اسبوع بالظبط وبيقدر يتعود على الدرجه الاقل. محتاجه قوي ان انا احط حاجه مسكره، ما احطش غير عسل نحل، اسكر بيه على خفيف. اوكي. نيجي بقى برضو بقيه سؤالك، بقيه استخدامات الرمان ازاي. قشر الرمان، خلينا احنا قلنا البذر، نيجي بقى لبره الطبقه الرقيقه اللي هي الشمعيه اللي حواليه دي. يا ريت وانا بعصر الرمان ان انا اعصرها مع الرمان. في ناس بيقعدوا بتبقى حريصين قوي ان ينضفوه ويرموها وكانها حاجه يعني. دي مفيده جدا جدا جدا. وهلاقي ان ملمسها الدهني ده عشان هي فيها زي ما بقول الاوميجا 3 سوري الاوميجا 5 اللي هي ماده مهمه جدا لخلايا الجسم كلها. اوكي، فلازم ان انا احافظ عليها. نيجي للقشره. القشره يا اما لو هقدر اكل الابيض اللي جواها ده هاكلها، بس احيانا بتبقى طعمها قوي جدا فممكن اغليها. يا ريت، انا بنصح لان الرمان مش موجود طول السنه ان احنا القشره بتاعه الرمان ناخدها نفصصها كويس قوي، نقطعها كويس قوي عشان تبقى اجزاء صغيره عشان تنشف بسرعه من غير ما تتكسر المواد اللي جواها، واقدر بعد ما تنشف كويس اطحنها واشيلها واستخدمها. هستخدمها ازاي وفي ايه؟ في عده حاجات كتيره. لو انا عندي التهابات في اللثه ببساطه جدا القشره دي يا اما اخدها على الفرشه وادعك بيها اسناني او اغليها واخد الميه بتاعتها واتمضمض بيها باسناني. اوكي، اقدر اغليها واشربها. اقدر احطها هي او القشره نفسها لو سبتها جزء منها ناشف صحيح او هي فريش احطها في ميه الشرب واشربها، بتبقى مفيده جدا. وزي دي من ضمن برامج الديتوكس اللي اتكلمنا عليها الاسبوع اللي فات. ان قشر الرمان هايل جدا جدا في برامج الديتوكس لان هو فيه انتي اوكسيدنت. عايزه اقول لك 3 مرات مثلا اللي موجود في الشاي الاخضر هو اعلى انتي اوكسيدنت. دي معلومه يمكن برضو الناس تكون مش عارفاها يعني. بيشربوا شاي اخضر طول اليوم بالزبط. لكن في بدائل كتير طبيعيه. انا لو جبت دورق لميه الشرب وبعد ما اكلت الرمانه غسلت القشره كويس وقطعتها وحطيتها في الدورق ده وشربت البيت كله منها، دي بتغسل الجسم كله. اولا الرمان بيغسل الكبد كمان، بيغسل الكبد تماما لان في كميه انتي اوكسيدنت وفيتامين سي مع بعض بيغسلوا الكبد من كل السموم اللي موجوده فيه. استخدامات تاني للقشره، لو حد عنده سقوط للشعر. اوكي، الرمان بيشتغل على سقوط الشعر بطريقتين، انترنال من جوه ومن بره. لو انا بعمل من البودره اللي انا حضرتها اللي انا نشفتها او هو فريش ضربته في الخلاط واستخدمته كده كبست كعجينه ودعكت بيها فروه الراس، عملتها حمام لفروه الراس، دي بتقوي لانه في تنينز وفي مواد بتخلي البصيله تمسك جامد على الشعرايه. لما باخده كمان جوه يعني بشرب سواء المغلي القشره او بشرب الرمان نفسه، لان هو بيزود الدوره الدمويه فبيزود وصول الدم بالغذاء اللي موجود فيه. هو معاه فيتامين سي، معاه فوليك اسيد، معاه بوتاسيوم، معاه انتي اوكسيدنت كتيره، بيزود الدوره الدمويه اللي واصله للشعرايه فبيغذيها من جوه. اوكي، بقدر استخدم القشره او البودر بتاعه القشره دي ان انا اعمل بيها ماسك للوش. احنا عارفين كلنا ان الشباب الوش بيعتمد على نسبه الكولاجين اللي موجوده في الوش. الرمان فيه ماده تمنع الانزيم، تمنع تكوين الانزيم اللي بيكسر الكولاجين فبيحافظ على الكولاجين. مش كده وبس، ده بيساعد تكوين مادتين مهمين جدا. ماده اسمها الفايبروبلاست اللي هي مسؤوله عن ليونة الخلايا وبيساعد في تكوين الكيراتينوسايتس او الخلايا بتاعه الجلد. عشان كده الرمان من احسن الماسكات ليه لو حد عنده حروق شمس، واحد عنده اكني اللي هو حب الشباب، حد عنده
عنده اي رينكلز في البشره، ماسكات الرمان بقت نمره واحد دلوقتي. دي مصرح بيها يوميا يا دكتور؟ يعني ممكن تتعمل بشكل دائم على طول كل يوم ماسك، ولا مثلا مره او مرتين في الاسبوع؟ والله هو الماسك لو اتعمل كل يوم مش هيضر. اوكي، بس ما اعتقدش ان في حد هيقدر يتابع كل يوم طول الوقت عنده. بس يعني لو انا احتفظت بقشر الرمان زي ما قلت الناشف والبودر، هقدر ان انا اعمله في الاول. لو عملته كل يوم وبدات احس النتيجه مرضيه اكمل بعد كده كل اسبوع. هتبقى هايل يعني. نعم. يعني قشر الرمان ليه فوائد فعلا كتيره جدا، فعشان كده بقول محدش يرمي قشر الرمان. ولما اكل الرمانه لو انا مش حابه طعم البذر بتاعها، وفعلا مش بحب الرمان يبقى العصير ترانسبيرنت كده شفاف، اوكي، البذر لما تجمعه ما ترميهوش، خده في المطحنه واطحنه، اوكي، واستخدمه كماسك للبشره، كماسك لفروه الراس. نعم. طيب اسال حضرتك على حاجه ثانيه مهمه جدا. ده موسم الرمان، يعني الحمد لله الرمان منتشر بقوه دلوقتي. ممكن نخزنه يا دكتور؟ يعني هل ممكن الواحد يجيب كميات ولو عنده مساحه في البيت يخزنه لو زي ما هو كده، ولا يفرطه ويحطه في اكياس مثلا بلاستيك او علب تحافظ عليه؟ يعني هل ينفع تخزينه اصلا ولا لا؟ طبعا الرمان بيتخزن، من الحاجات اللي بتتخزن كويس قوي طول السنه. في عده طرق لتخزينه. في ناس بتحب تخزن الرمانه زي ما هي، بتاخد الرمان كده وتحطه في الفريزر، اوكي، بحيث ان الرمانه محفوظ جواها البذر بتاعها. لما عاوزه استخدمها باخد الرمانه وبسيبها تبرد شويه، بفصصها واعصرها واخد القشر بتاعها. في برضو اللي بيلجأوا لتفصيص الرمان، بس احاول ان انا الفصوص ما تتجرحش، اوكي، واشيل البذور دي نفسها او يعني بذر الرمان لوحده في الاكياس في الفريزر، والقشر زي ما اتفقنا يعني هننشفه، نعمله دراينس كويس، واطحنه واشيله في البرطمانات. ايا كان، بس انا لازم يعني يفضل ان احنا الرمان ده يبقى متاح ليا طول السنه. والجميل فيه زي ما بقول ان القشر فيه كميه الانتي اوكسيدانت زي اللي موجوده يعني ما فيش اي مشكله نفسه في ان هو يفقد فوائده تماما، بدل انا مخزناه بطريقه سليمه بدرجه حراره مناسبه وكده. حضرتك تفضلي ان احنا نفتحه فعلا ونفصصه وكده ونطلعه، ولا نشيلها زي ما هي ونستخدمها قبل والله انا يعني بنصح دايما الناس شيلوه بالطريقتين، وانتم مع استخدام انتوا اللي هتحسوا انهي فيهم اللي مريحكم اكتر. يعني لان برضو درجه الفريزر ما حدش يعني اقدر احكم على درجه الفريزر كل حد شكلها ايه. في ناس بيخزنوا الرمان بيفضل طول السنه الحبيبات مفروله من بعضها، وفي ناس نتيجه الفريزرات الديفروست وكده لا بيضطر بيسيح ويتجمد كذا مره، فبيفقد جزء من فهي محتاج تجربه بس لكل اسره، حتى في حسب كميه قليله او حاجه، ويشوفوا الامور رايحه لفين. كمان حضرتك اتكلمتي عن الرياضيين ممكن كمان يستخدموه بشكل كويس. ياخدوه قبل التمرين بعد التمرين بكميه قد ايه خلال اليوم يا دكتور؟ بصي يا ستي، دلوقتي الرياضيين احنا بننصحهم ان هم بياخدوا الرمان، عصير الرمان ومعاه بنجر. يعني اوكي، وده يا ريت مش رياضيين وبس، يا ريت كل الناس لما يجي يعملوا، او الام كمان تعمل لاولادها عصير الرمان، تبقى سلقه بنجر وتحط مع الشفشه الرمان ده واحده بنجرايه كده، تقطعها بعد ما تسلقها وتقشرها طبعا، وتضربها معاها في الخلاط وتستخدمها. كان زمان البنجر معروف للرياضيين ان لازم ياكلوهم سلطه البنجر باستمرار. دي علشان بتقلل الشعور بالتعب، وعلشان الانتي اوكسيدانت اللي موجوده فيها، وانها بتزود البلاد فلو. بصوا لقوا ان الرمان فيه ماده اسمها اكسيد النيتريك، عارفه الاقراص اللي لما الواحد بيجيله ساعات جلطه او كده يحطها تحت اللسان او اللزقه، دي موجوده سبحان الله طبيعي في الرمان. دي بنحطها ليه تحت اللسان او اللزقه دي؟ عشان توسع الاورده وتزود البلاد فلو. هو الرمان بيعمل كده رباني طبيعي، فلما بيزود البلاد فلو زي ما لسه قايلين بيخلي الدم اللي واصل او الاكسجين واصل للخلايا كفايه، فالخلايا او اللي في العضلات ما بتحسش بالوهن. فاحنا سواء رياضيين او غير رياضيين لو نستخدم عصير الرمان مع يعني واحدة بنجر ومن غير سكر تاني، من غير سكر، ده هيبقى يعني مشروب الطاقة اللي فعلا لو تعودنا عليه وشوفنا نتائجه مش هنقدر نستغنى عنه. يكون مفيد جدا جدا. خليني كمان اسأل حضرتك، في الاطفال يفضل ان احنا نعصره ولا ناكلهم رمان كده بالمعلقة؟ هل يعني بتفرق او كده من ناحية فوائده او من ناحية النمو للاطفال في سن صغير؟ هو طبعا اي حاجة بتتاكل طبيعية مفيدة. ليه؟ لان الرمان فيه فايبر
الفايبرز دي حلوه جدا لصحه الجهاز الهضمي. بس لو انا يعني هيتم اختياري ان الطفل عشان اكله الرمان المفصص هحط له عليه سكر، لا يبقى اكله له عصير من غير سكر، ده الافضل. لكن لو هعوده ان هو يمسك الرمانه، يعني دلوقتي حتى يعني الرمانه ان صح انك ما تفصصيهاش، قطعيها 4/4 واديها للطفل او للكبير حتى ياكلها بالشمع الابيض اللي حواليها، لانه فعلا مفيد جدا. زي ما كنا يمكن بنعمل ساعات في البرتقال، يعني يتقطع 4/4 على طول يتاكل زي ما هو بشكل صحيح كده. طيب اخيرا نصايح بقى حضرتك بخصوص الرمان، بما انه كان بطل فقرتنا النهارده، لست البيت ان هي ممكن تكون اكتر حد ممكن يستخدم كل الطرق اللي احنا ذكرناها من شويه. من اول نصيحه عايزه اقولها، امتى ما ناكلش الرمان، او ايه اللي نتجنبه في اكل الرمان. نعم. نمره 1، الحامل تاكل الحب لكن ما تاكلش القشر ولا تشرب عصير المغلي بتاع القشر. نعم. لان قشر الرمان بيساعد على تقلصات الرحم. فالحامل احنا مش عايزينها تتعرض للتقلصات دي. نعم. اوكي. اللي بياخد ادويه ما ياكلش الرمان في نفس الوقت اللي بياخد ادويه، لان الرمان ماده غنيه جدا جدا بالعناصر. فاحنا عندنا حاجه في الصيدله اسمها دراج فود انتراكشن، يعني تفاعلات الادويه مع الغذاء. فاحنا الافضل لو انا هاكل الرمانه ما اكلهاش في الوقت اللي هاخد فيها الادويه. نعم. من الحاجات المهمه برضو ان الرمانه ما اكلش لا الجذر بتاعها ولا الساق بتاعها، لو مثلا موجوده معانا ما اكلهاش. انا بتكلم على الثمره نفسها. نعم. هي دي اللي اكلها. من الحاجات المهمه برضو ان انا لو داخل اعمل عمليه ما اكلش الرمان قبل العمليه، لان من مزايا الرمان اللي هتعتبر في اللحظه دي عيب انه بيقلل الضغط شويه. فانا ما بحبش اقلل الضغط قبل ما ادخل اعمل عمليه، لكن اخده بعد العمليه. دي من 4 النصايح المهمه جدا اللي لازم نبقى واخدين بالنا منها. وانصح ست البيت انها الرمان ما يسيبش بيتها. تقدر تدخله في السلطات. من اشهر السلطات وافيدها لكل افراد الاسره سلطه عباره عن جرجير ورمان وعليهم عصرة ليمونه. دي مفيده جدا جدا وسهله في التحضير. ولو اتعودنا ان ندخل الرمان عشان حتى اهرب من حته نحط عليه سكر، احطه للولاد في السلطه، اي سلطه ان شاء الله السلطه الخضراء هيبقى مهم جدا، لان هو بيدخل في اي حاجه بيطعمها وبيحليها. صحيح. اوكي. دبس الرمان اللي بنشتريه جاهز، احب ان انا اقول للست ان سهل قوي تعمليه في البيت. دبس الرمان عباره عن عصير رمان وليمون وسكر، اعمليه في البيت بس من غير سكر. عايزه تديله طعم السويت تيست، حطي وانتي بتحضريه شويه عسل نحل. عباره عن 3 كوبايات عصير رمان، عليهم نص كوبايه ليمون، عليهم نص كوبايه صغيره عسل نحل، وتغليهم لغايه ما الكميه دي توصل لغايه تبقى حجم كوبايه. ادي ده دبس الرمان طبيعي وفريش وفي البيت. دكتور اماني نورتينا كالعاده. انا بشكر حضرتك على النصايح الكتير، ودايما بنستفيد من فقره العوده الى الطبيعه. ان شاء الله نشوف حضرتك على الف خير الاسبوع الجاي، وبرده يكون معانا معلومات مهمه لكل مشاهدينا. شكرا ليكي دكتوره اماني شريف، استاذ المناعه بكليه صيدله جامعه الازهر. نورتينا يا دكتور، بشكرك جدا. مشاهدينا النهارده كنا بنتكلم مع حضراتكم عن الرمان. ان شاء الله الاسبوع الجاي نكون محضرين لكم كمان نوع فاكهه مهم ومفيد، نحاول نتكلم فيه بالتفصيل. وده موسم الرمان، حاولوا تشتروا كتير وتخزنوا منه كمان كميات كبيره. وهنسيب حضراتكم مع اخر فقره من فقرات يوم جديد بعد الفاصل. ساميه هتكون معاكم، خليكم معانا.